مرحبا الإخوان المشاهدين والمشاهدات في فيديو جديد. إذا اليوم عندنا واحد الهاتف من نوع هواوي. إذا تلاحظوا الإخوان الناس بالنسبة للشاشة شاشة مكسورة، هناك بعض الأمور التي تظهر الشاشة تبين أن الهاتف جيد، ولكن المشكل ديال الهاتف هو المشكل أنه هناك قصر على شاشة الهاتف، وبالتالي وجب علينا تغيير هذه الشاشة. إذا كما قلت أن الهاتف هو من نوع هواوي، بالنسبة للموديل ديالو تلاحظوا انه من غنحاولوا نزومو شوي. تي اي بي ال اكس 1 يعني من نوع هواوي اي 7 2019. اذا اول عمليه على بختي اللي غنبداو بالنسبه لاصلاح هذا الهاتف هذا، اذا غنحاولوا نزولوا اولا بالنسبه للشريط ديال كارت السيم، نوضعو جانبا، ثم نمشيو بالاظافر، نمشيو بالشكل حتى نزولو غطاء الظهر، ثم من بعد غنحاولو نرفعو البراغي. كنصيحة للإخوان المشاهدين وأيضا المفنيين، دائما الإنسان ما يتسرعش في إزالة البلاغي، بالتأني وشيء من الرزانة. الأمور تتم بشكل جيد في إصلاح الهواتف، خصوصا الهواتف النقالة. دائما السرعة تؤدي إلى عواقب وخيمة، سيأخذ الوقت ديالو في الإصلاح، برغم أن المشكل هو مشكل بسيط، لكن ما فيها باش الانسان ياخذ الوقت ديالو. اذا تلاحظوا ان غنحاولوا نرفعوا بالنسبه هاد الصنطه هذه الخاصه بديال الشاشه ديال الهاتف اي 7. تلاحظوا ان مازال الهاتف حال اشتغال. اذا اول شيء غنرفعوا هذه، نحاول دائما حنا كما كانت العاده نستعمل السكين، ثم تمشوا جوانب. هنا بعض الفنيين تيسخنوا الهاتف، تسهلوا الوقت باش مبقاش نضيعوا الوقت في التسخين. نجو مباشرة ترفعوا الشاشة. هاد الشاشة هادي تلاحظوا انها هي شاشة ليس شاشة اصلية، تلاحظوا ان هناك لاصق وغراء. ايضا هاد النوع هذا هو نوع ستوندار. اذا رفعنا الشاشة ثم غنمشيو نحاولوا ننقوا جوانب السباق فين نوضعوا الشاشة، يعني الجوانب ديال الفريم. بالنسبة في المغرب نقولوا العظم. شو دائما
التركيب فتحوا البونيطو هادي ونركبو بالنسبة للصندي ديال الضغطي. لاحظوا الإخوان أن قمنا بتركيب بالنسبة للصندي ديال الضغطي. ودائما كملاحظة أخرى الإنسان ينتبه بالنسبة لهاد النقط هذه ديال الإضاءة. إذن هادو دائما يجب علينا أن نضع لاصق عندما في حال غياب ديالو، خصنا نجيب وضع لاصق تسمى بلاك لايت بالإنجليزي، يعني بالنسبة ديال الإضاءة. هناك بعض الهواتف الشاشة تكون جيدة ولكن تكون هناك سواد على مستوى الإضاءة، وهذا يؤدي إلى عدم ظهور أي تشغيل الهاتف. الهاتف اشتغل، ما علينا هو نسيو بالنسبة للضغطي ديال لافيشو واش فيها جيدة. ننتظروا الإخوان حتى يشتغل الهاتف. الشاشة مع الفريم ديال الهاتف. كنزولو الصندي ديال الباتري ثم نزولو الصندي ديال لافيشو، نوضعو الشاشة جانبا ثم سنقوم بتلصيق الشاشة. إذا نحاول كما قلنا دائما كما وعدتكم في كثير من الفيديوهات، الإنسان ما يخطرش بالنسبة وضع لاصق دائما قليل. الهدف اللاصق هو التثبيت. عفوا إخواني، تلاحظوا أن هناك بعض ما زولناهاش، إذا وجب علينا بالنسبة للفريم ديال
طريقة إصلاح وتغيير شاشة من نوع هواوي إكسات 2019. إذا قلنا أن قمنا بتغيير شاشة من نوع هواوي إكسات 2019 في أقل من 5 دقائق. إذا بالنسبة للإخوان المشاهدين والمشاهدات، أي تساؤل أو استفسار خلوا في التعليقات. فبالنسبة لقناة العلوم والبرمجة هي قناة دائما منكم وإليكم، دائما تطرح الجديد. وأي أخ أو أخت عندها شي مشكل بالنسبة للهاتف ديالها أو فقد ما عليه إلا وضع تعليق وترك المشكل ديال الهاتف ديالو يتركوا لنا في التعليقات، وحنا غنجاوبوا عليه إما من خلال طرح فيديو أو من خلال اتصال مباشر بالشخص أو الأخت أو الأخ، ثم باش نحاولوا في حل المشكل. ما تنسوش ابونوا واشتركوا وفعلوا الجرس. قناة العلوم والبرمجة هي قناة منكم وإليكم، ومع السلامة في فيديوهات قادمة إن شاء الله.